اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عليك فرد الذين يسدون عن سبيلك ويكذبون الرسل ويقاتلون أولياءك لا مطالب بين كلمتهم وسلسل أقدامهم وشدد شملهم وفرق بنيانهم ودمر ديارهم وقصر أعمارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده للقوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعامل قبل ذلك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر جماعة المسلمين في كل مكان. اللهم نجِ المستضعفين والمسلمين في فلسطين من اليهود والظالمين. اللهم نجِ المستضعفين والمسلمين في فلسطين من اليهود والظالمين من اليهود والظالمين. اللهم أنجِ البلاد الإسلامية من غلبة اليهود والنصارى والمشركين وجميع الكافرين. اللهم أنجِ البلاد الإسلامية من غلبة اليهود والنصارى والمشركين وجميع الكافرين. الله